أهلا وسهلا بكم أعزائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. وعلى ذكر الصحة، قبل ما ندخل في وصفة اليوم بغيت نشارك معكم اليوم الفرحة ديالي بواحد اتصال بواحد السيدة اللي شكرتني بزاف على الوصفة اللي حطيت ديال الخرقوم البلدي والفوائد ديالو العظيمة. غادي نخليها لكم في صندوق الوصف بالنسبه اللي مازال ما شافش لا فيديو، بحيث واظبات على شرب الخرقوم، لان كان عندها الثدي شبه متحجر نوعا ما ولقات نجاح، وهذا الشيء كيفرحني ويشجعني ايضا، ونتمنى الشفاء لكل مريض ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه جد فعاله بمكونين فقط. غادي نعملوا واحد المشروب مفيد جدا جدا، خصوصا في هذا الفصل هذا، فهو جد قوي للحد من السعال او ما يعرف بالكحة عند الصغار والكبار، كما يحد من التوتر والقلق ويجلب النوم ويريح الاعصاب كذلك. الوصفة ديالنا اليوم المكون الرئيسي ديالها هي الخزامة، وكتعرفوا فوائد هذه النبتة اللي المنظر ديالها واللون والرائحة ايضا تريح النفس وتبعت بالاطمئنان كذلك. كناخذوا كمية منها بعد ما كتغسل وتنقى طبعا، ونسخنوها على نار هادئة جدا. النار تكون قليلة في واحد المقلاة، غير تنشف من داك الماء اللي غسلناها به، تنشف فقط، ونوضعوها في واحد القارورة زجاجية، من الأحسن تكون غير شفافة، ونضيف عليها كمية من زيت الزيتون حتى تغطى تماما وتغلق بإحكام، وتوضع في مكان مظلم، ومرة نحركوها. ومن بعد، وفي كل مرة استعملنا الفرن ديالنا اللي كنطيبوا فيه وكيبقى ساخن، نوضعوها قريبه ليه، يعني هي من حبذا تكون قريبه للحراره. ومن بعد اسبوع ان شاء الله او 10 ايام على الاكثر، كنحصلوا على واحد زيت الخزامه اللي صحيه وجاهزه وحقيقيه ايضا. كناخذوا منها ملعقه كبيره قبل النوم، فهي تريح كثيرا وتهدئ الأعصاب كذلك، وتطرد القلق والتوتر والكآبة أيضا عن تجربة والله. كذلك عند الإصابة بالسعال نأخذ منه كذلك ملعقة كبيرة عند النوم وفي أي وقت بدون تخوف، فهو جد مريح للجهاز التنفسي ولأصحاب الروب، وكذلك يلقاو عليه استحسان كبير. ومن الأحسن يكون ديما عندنا هذا المنتوج، هذا يكون ديما عندنا في الدار موجود، لأنه كان عنده استعمالات كثيرة. فيمكننا نديرو بهذا الزيت هذه ديال الخزامة، يمكننا نديرو بها مساج أي منطقة في الجسم، يعني عنده مفعول ديالو، وعنده استعمالات أخرى، يعني عنده بزاف ديال الاستعمالات اللي عنده استحسان كبير ومفعول قوي ايضا. ونتمنى تستافدوا من وصفة اليوم، وما تبخلوش عليا بالاعجاب ديالكم لتحفيزنا طبعا، ونتمنى الصحة والسلامة للجميع يا رب.